أبطال ثورة عاشوراء وأبناء الصدر المقدس كانوا يتقاسمون الموت فيما بينهم لينعموا بعراق جديد شامخا أبي لا تحكمه الطغمة الفاسدة التي عاثت الفساد في البلاد وسرقت حقوق العباد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم تم استقبال اخوتنا من محافظة كربلاء مصلين الجمعة. نعم نعم للجمعة. نعم نعم للجمعة. نعم نعم للجمعة. نعم نعم للجمعة. نعم نعم للسيد القائد. نعم نعم للسيد القائد. الحاج وسام راضي محسن ولد عام 1983. لديه 5 أطفال، ولد آخرهم في منتصف شعبان الحالي بعد شهادة أبيه. طبعا الشهيد وسام الحاج وسام راضي الربيعاوي له دور فعال في الفصيل في القطاع، وكان من المجاهدين، يعني كان يعني قائد بالنسبة للقطاع. دوره في كان يعمل سرية تامة مع الأخوة القادة في المقاومة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم. أنا ابن الشهيد الحاج وسام راضي الربيعاوي الذي نال شرف الشهادة في ثورة عاشوراء. أبوي بوقتها كان بكربلة، كان عندنا حسينية يشتغلون بيها، أريد نكملها، نستعد حتى نقدم ثواب للزوار. وقتها وكان بكربلة، فاتصل بي، أنا اتصلت بي قلت له صايرة مظاهرات وصاير بيها رمي وهاي، قلت له أروحن؟ قال لي لا، منعنا أكثر من مرة. قلت له خلي أروح، قال لي لا. قلت له من تجي أروح وياك؟ قال لي إيه. فعلى الطريق هو خابرني، قال لي وين أنت؟ قلت له بالبيت أنا. قال لي خلي أمك تسوي لي عشاء تحضر ملابسي. قلت له خوش. وصل للبيت هو لا تعشى، بس طب سبح وبدل وطلع. فخابرني الساعة 9 هيك 9:30. قال لي روح استلم الراتب مالتي، دير بالك على أهلك. قلت له ليش؟ قال لي لا يسدون المصارف بعد ماكو رواتب. طبعا كنا انا وحج وسام سوري قبل لا ندخل الخضراية. طبعا كانت مظاهرات سلمية، ومن صارت الأحداث توجهنا وين؟ للقصر الرئاسي. فتوجهنا للقصر الرئاسي، قدامنا ولد أصدقائنا 3 اللي من ضمنهم حج حمادة وأبو صدور وحج علي. فالمهم فمن دخلنا دخلنا مظاهرات سلمية، لا عندنا سلاح ولا عندنا كل شيء. فصار علينا رمي. قلت له حج احنا ليش ما نرجع؟ بالبداية رمي خفيف. قال لا انا شلون ارجع؟ وجماعة الطبة وجو انا ما اعرف. قلت له حج والله مو من صالحنا هاي الطبة. قلت له هاي الطبة غلط وهم ناس مسلحين. قلت له هم عندهم قتل البشر يعني لا شيء. أنا أخو الشهيد الحاج وسام راضي محسن الربيعاوي الذي نال الشهادة في ثورة عاشوراء المباركة، وكان له دور كبير في هذه التظاهرات، وله وقفة مع السيد الشهيد الصدر الأول حينما كان أسس صلاة الجمعة، وكان من المصلين والداعمين إلى الإصلاح في ذاك الزمان. وإلى هذا الزمان إلى سماحة السيد القائد مقتدى الصدر كذلك واقب على صلاة الجمعة، وكان داعم إلى مشروع الإصلاح، وله عدة مشاريع خيرية منها دعم الفقراء ومساعدة الآخرين. وكذلك أنه بعدها اندمج مع جيش الإمام المهدي لمقاومة المحتل، وكان له دور كبير في ذاك الوقت، وعمل مع أحد القيادات وكان في مقر اللواء، وعمليات نوعية كانت، حتى كان ما حد يدري بيها. يعني أنا الأخ المقرب أنه ورا فترة يلا أعرف، ما حد يدري بيها، يعمل بكتمان وبسرية. وبعدها تحرر البلاد من القوات الاحتلال،
واجت الهجمة الداعشية، وأمرت سماحة السيد القائد بتشكيل سرايا السلام، وكذلك كان له انتماء إلى سرايا السلام، وكان هناك دور كبير أيضا، وشارك في عمليات سامراء. وحينما أنه انتهت المعارك بعدها انسحب من عمليات سامراء. وبعدين انه سماحة السيد عن المشروع الإصلاح، وكان له دور كبير أيضا في التظاهرات، الدخول الأول للخضراء والثاني، وكذلك ساحة التحرير أيضا تشهد، إلى ما أنه أسست ثورة عاشوراء، وكان هناك أنه لهم خيمة يعني يخدمون بها، الخيمة يقدمون بها الأكل والمشرب للثوار يعني. كان شجاعا صدريا لا يهاب الموت، يستبسل بعناد، يعد من صناديد المعارك آنذاك، يخطف كالبرق بين صفوف القوم. من نعومة أظافره عشق الصدر وسار على خطاه، شارك في معارك عدة ضد الاحتلال الغاشم وأعوانه، لم يهدأ له بال حتى نال شرف الشهادة وتوسم بها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم ولا نعدوهم. إني الحاج أبو صدور العتابي، صديق ومقرب للشهيد السعيد وسام راضي زيرجاو أبو علي رحمه الله. احنا آخر يومين هاي تواكبنا به هنا وياه، كنا في كربلاء المقدسة، في كربلاء الحسين عليه السلام. يعني قبل لا السيد انطل 43 ساعة، فقعدنا نتحدث أنا وياه هناك، فقال لي شلون هاي مصير 43 ساعة، راح تنسحب التظاهرة، وهاي أيام عاشوراء أيام الحسين، لازم تكون بها نصرة للإسلام والمسلمين والقاعدة الشعبية قاعدة التيار الصدري بالخصوص. فجينا نتمشى أنا على الحسينية نريد نكملها، عندنا شبابيك بها 2 قعدناهن وكملناهن. فمن خلال التواصل الاجتماعي شفنا الخبر بأن الخضراء صار هجوم على المتظاهرين من قبل يعني الميليشيات. فقمنا نسولف انا وياه، قال لي ابو صدور خلينا ندخل انا وياك. قلت له وين؟ قال لي للحلاق، خلينا نزين زيان الشهاده. فقلت له حاد صلى على محمد، احنا بكربلاء ومسدوده الطرق، شلون نزين زيان الشهاده؟ قال خلينا نزين والله كريم. المهم زين الحاج رحمه الله، زين وكمل. اكو ورا الحسينيه مالتنا قد مشروع مال الماي، فجاينا عبره قال راح اختصر الشهاده. قلت له وين؟ قال هنا، لان الامام العباس سلام الله عليه هذا المكان هو مخصص يعني العلقمي، قال هذا المكان مخصص لان هذا جلوس الامام العباس عليه السلام هنا في يوم 10 عاشوراء. فرجع ثاني مره قلت له صلى على محمد حجي، لان ما من الطريق ماكو يعني من كربلاء لبغداد وما شابه ذلك. فالمهم الحمد لله سبح واغتسل الشهاده الحمد لله والشكر. اجينا هنا بعد احنا لبغداد، واول ما دخلنا هنا لبغداد بعد دخلنا الخضراء على الموكب مالنا، موكب الحسين عليه السلام، موكب راعي الاصلاح، فنال الشهاده. من سيذلك من، وتعالى الله معز لك أبدا. ما هزموك ولن، فوريدك دين فداء دمك وطن. من سيذلك من، وتعالى الله معز لك أبدا. ما هزموك ولن، فوريدك دين فداء دمك وطن. من عم تدق الباب، قال لي ابوك وين؟ قلت له مو هنا طالع. لا علي لح، قلت له مو هنا طالع. فقال لي والله خابره. خابرته، طلع الولد قال لي ابوك ما. قلت له وين ابوي؟ قال لي ابوك انضرب برجله وانكسرت رجله طابوقه.
لحيت علي قال ابوك مصوب، فرحت لعمي قلت له رحنا انا وياه للمستشفى مال الجمله العصبيه. على الطريق خابر عمي خابر الولد قال له مصوب، ورا شوي لا عليه قال له استشهد. انا بعد صعب هذا الموقف علي، وانا بعد صغير مو مال مسؤوليه او هاي. طبعا الشهيد وسام كان له دور في بنيان المرصوص، المشروع الذي اطلقه سماحه السيد، وقبلها المناصرون والمهدون. وفي المناصرون كان هو مسؤول، يعني مسؤول القطاع ومسؤول الحظيره في القطاع، وله دور فعال في مساعده الفقراء وجائحه كورونا كان له دور فعال مساعده السله الغذائيه والتعقيم والتعفير ودفن المتوفين. فالشهيد وسام يعني كان من المجاهدين، قائد يعني معنى الكلمة. المهم احنا بالنسبة لنا جينا يعني طريق كربلاء، يعني اذا مسدود الطرق يراد لك فت 5 ساعات 4 ساعات يلا تدخل البغداد. فاحنا من جينا سبحان الله يعني اقل الساعة دخلنا البغداد. فمن دخلنا البغداد فالشهيد وسام ابو علي رحمه الله قال شو السيد سحب الثورة وجينا هسه يستشهد شلون يعني سيدي دفنا بمقبرة الشهداء، لأن أنا عازم على الشهادة خاف ما يدفن بمقبرة الشهداء. فيعني قلنا له حاج بعد هو كيف السيد، فالحمد لله والشكر هو نال الشهادة وندفن بمقبرة الشهداء وهنيئا له، هم السابقون ونحن اللاحقون الحمد لله والشكر. أنا أذكر حادثة في استشهاده، يعني ثاني يوم من استشهاده دفناه، فراجعين من الطريق طبعا تليفون انطونيا اصدقاء بقى يعني يمي، فاتصل بي رقم، باوعت للرقم انه اسم امرأة، فقالت حجي وسام، قلت له لا انا اخوه. وين حجي وسام؟ قلت له حجي وسام استشهد يعني مباشرة، لانه شوي انا الوضع مربك عندي وانصدمت استشهاد اخوي. فاقول لها استشهد، قال لي هي وينه يعني ظهر يم انصدمت. قلت لها دفناه بالنجف وجينا. فانا ما احس الا شمر التليفون واسمع صراخ وبكاء والبيت يعني انهار الظاهر. بعدين سالت عليها احد المقربين قالوا يابا هاي ام الايجار. يعني شنو ام الايجار؟ خلينا نعرف القضيه. قال هاي كل شهر هو يدفع لها ايجار، كان متكفل بيها. فهي استشهد يعني هو نهايه الشهر، يعني الظاهر هو ابو الايجار مخابرها ورجعت انه ما وصلها الايجار، فخابرت على الحجي كان ما تعلم باستشهاده. فاتصلت قلت لك اتصلت بي قلت يابا الحج توفى، ظاهر هم انهارت اعصابه. وكذلك من الاخوه سمعنا الحج حماده والحاج علي الاخ ابو صدر قالوا متكفل عده عوائل، يعني مو بس عائله وحده، كان عنده اعمال خيريه مشارك في موكب طريق كربلاء بغداد، وهنيئا الى الشهاده، هم السابقون ونحن اللاحقون. فاحنا هي تقريبا اخر سيطره بغداد هي. فمن عون يعني لقينا صبات وفد مجال هيك مال السياره يفوت واقفين به همر. فمن نزل الشهيد رحمه الله على روحه الشهيد وسام، فشق دشداشته قال لهم انا اخوي استشهد. فمن شافونا هيك القوات الامنيه فتحوا الطريق لنا ودخلنا لبغداد. يعني اخر سيطره الدوره هي يعني المفرق الاخير. دخلنا وجينا يعني بعد اتجهنا لمنطقه الخضراء على موكبنا وغرابنا هناك. فمن دخلنا بعد شفنا الرمي كثيف واستشهد الحاج رحمه الله على روحه. فهوايه اكو مواقف عندنا احنا. كان الحج مثلا يروح يتركنا ويروح يعني في 5 ساعات 4 نتصل عليه ما يجاوبنا، يرجع وين كنت؟ قال قضاء حاجه. وين كنت حجي؟ قضاء حاجه. فبنستشهد احنا للمقربين الى ما كنا نعرف يعني اكثر شيء عمله يعني للفقراء. فبنستشهد قامت تجينا عوائل يعني انه فيقولون كان متكفل بينا الحج، هو الكفيل الله سبحانه عز وجل. فمن ناحيه الايجار يدفع لهم الملبس المأكل مرتب ومنظمه، هو كان يودي الناس يعني الكبار السن
للدكتور ما دكتور كذا هذا يتكفل بعلاجهم. انا اشوفه دائما شايل بيده علاليق مال العلاج، قلت له حجل من هاي، قال لاهلي. فبنستشهد ما العالم قامت تجينا، قال احنا الحج كان متكلف في البينا، والحمد لله هسه احنا كاصدقاء واخوانه ما مقصرين، هاي عفناها القضيه، احنا قاعد ندفع بمكانه وصدقه جاريه له من دار الدنيا لا دار الاخره. وصاني عدة وصايا التزم في صلاة الجمعة واتبع آل بيت الصدر وكمل مشواره، وكان يوصيني على الدراسة. وصاني عدة وصايات مثل التزم بالصلاة، أكون عقائديا، أحب آل بيت الصدر، أكمل مشواره. غيركم بالروح شلي ينكح العين السواتير، يا رجال المولى عذرا بالموادع ما نشاطر. غيركم بالروح شلي ينكح العين ذاتوا عن حياض الوطن وقدموا الغالي والنفيس قربانا من أجل الحرية وبزوغ الفجر الجديد ونيل الحقوق والوقوف على شرفة الحياة وخوضها بكرامة بعيدا عن الفاسدين. لو أعيش هاي هي وبوسة بجناح النواس، شفتي توديلكم